كاين انسانه راني رايحة نشوفها هكا، يا ربي ربع ساعة نشوفها ونولي. اليوم l'anniversaire تاعها. نقول لك زينب، كل عام وانتي بمليون الف خير. Je pense زايدة في شهري، c'est pour ça تفاهمنا من اول مرة تلاقينا فيها. ربي يعطيك الصحة والهنا والرزق الوفير وكل حاجة تتمنايها في الدنيا. هاد الانسان عزيز عليا بزاف بزاف. نقول لك joyeux anniversaire عمري، كل عام وانتي بخير. على بالي بلي ما على بالهاش بلي راني رايحة نشوفها و نديكم معايا نشوفوها كيف كيف.